السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. معاكم نهال. النهاردة إن شاء الله أشرح لكم طريقة عمل الآيس كاب. قبل ما نبدأ في الشرح ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو علشان أقدر أوصل لعدد ناس أكبر. هنحتاج إن شاء الله خيط صوف، هنحتاج إبرة مناسبة للخيط بتاعنا. أنا هستعمل إبرة مقاس 3. هنبدأ نعمل عقدة البداية، نعمل 10 سلسلة، نعمل سلسلة ارتفاع، نقلب السلسلة، نشتغل في الحلقة الخلفية غرزة نص عمود، كله نص عمود في الحلقة الخلفية. كده خلصنا السطر. هنعمل 2 ارتفاع ونلف الشغل. هعمل نص عمود برضو هنا في الحلقة الخلفية، السطر كله نص عمود في الحلقة الخلفية. هنطلع 2 ارتفاع، نلف الشغل، نشتغل في الحلقة الخلفية. هنكمل السطر كله ونعمل قطعة بمقاس دوران الراس. هنطلع كده كله بمقاس دوران الراس. هتبقى بالشكل ده. هنقفلها مع بعض بمنزلقة، كل غرزة مع الغرزة المقابلة ليها. خلص كل السطر مع بعضه بالشكل ده. هنطلع سلسلة، هنقلب الشغل بقت كده. هنعمل 2 ارتفاع، هنشتغل هنا في نص عمود. هنا هنعمل غرزة عمود عادي، ده 1 2، ونعمل سلسلة وندخل في النص عمود اللي بعديه ونعمل 2 عمود، سلسلة. هنشتغل كده السطر كله 2 عمود وسلسلة.
كده خلصت السطر. هقفل بمنزلقة في اول عمود عملناه. بقى ده شكل السطر. هنطلع 3 ارتفاع وندخل في الفتحة اللي هي دي، اللي هي اللي قبل اللي احنا طالعين منها. نعمل غرزة عمود سلسلة. احنا هنا في السطر ده هنشتغل في السلسلة اللي احنا عاملينها. نعمل 2 عمود بلفة سلسلة، 2 عمود بلفة سلسلة. كل شغلنا هيبقى في السلسلة اللي بين الاتنين عمود. سلسلة 2 عمود، سلسلة 2 عمود. هكمل بقى السطر كله كده، وهفضل اطلع بنفس الطريقة لحد ما نوصل للارتفاع اللي احنا عاوزينه. كل شغلنا هيبقى في السلسلة اللي بين الاتنين عمود و2 عمود. هنا هكمل الارتفاع اللي انا عاوزاه كده. بعد ما عملت الارتفاع اللي انا عاوزاه، طبعا بتبقى طويلة شوية عشان تبقى مهدلة. هبدأ اعمل تناقص عشان اخلي الايس كاب يلم. هنطلع 3 ارتفاع، 3 سلسلة ارتفاع. هنعمل عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة، عمود تاني، كده 2 عمود بلفة زي ما احنا ماشيين بالظبط. سلسلة، 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة، سلسلة. هعمل كده 7 مرات. هنعمل بقى التناقص. هنعمل عمود بلفة هنا في الفتحة دي، بس مش هناخده للاخر. احنا لفينا واخدنا، هيبقى عندنا لفتين على الابرة. هندخل تاني في الفتحة اللي بعدها ونسحب الخيط. بقى كده معانا 4 على الابرة. هنسحب مرة و2. بقى ده شكلها. هنعمل سلسلة وندخل في الفتحة اللي بعدها ونعمل 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة، سلسلة، 2 عمود بلفة، سلسلة. هنعمل هنا تناقص. هناخد لفة على الابرة وندخل في الفتحة ونطلع كده. بقى معانا لفتين على الابرة. ندخل في الفتحة اللي بعدها كده 4 على الابرة. هنسحب من 2 وبعدين من كله سلسلة. ندخل في الفتحة اللي بعدها ونعمل 2 عمود بلفة،
هنفضل بقى نعمل كام دور لحد ما تلم معانا. انا هنا عملت 6 أسطر تناقص، بعدين قصيت الخيط عشان ألمها. بقصه طويل وبدخله في إبرة التنظيف. همشي بقى هنا بالخيط والإبرة عشان ألم الآيس كاب. أشد قوي هدي الإبرة الناحية التانية من جوه عشان أخفي الخيط ده. بربط كويس علشان أأمن الشغل. هعمل له بقى كورة بونبون، او ممكن لو كرة فرو جاهزة بنركبها. اوريكم ازاي هعمل كورة البونبون. ده النول بتاع الكورة، يبقى بالشكل ده. نلف الخيط عليه كده. هنا بعد ما لفيته على النول، ولو مش متوافر النول ممكن كرتونة. هنبدأ نقص بالراحة كده. ده شكلها. طبعا بنقصقص بقى ايه الزيادات ونسويها. بعد ما خلصت كده كرة البونبون دخلتها في إبرة التنظيف عشان أركبها. هندخل من هنا من الفتحة المكان ما احنا قافلين، ونعدي الإبرة الناحية التانية. بكده وصلنا لنهاية الفيديو،
وده الشكل النهائي قدام حضراتكم. اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اقدم لكم طريقة عمل الايس كاب بطريقة سهلة وبسيطة. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. لا اله الا الله.